يابا السلام عليكم. يعني طبعا جاي توصلني رسائل مال شكر وتقدير. شو القصة؟ محرر الموصل ترى هو هالاند كاظه، وانا والله وداعة فروخ ما ادري. انشلتي قال لي يابا احنا اليوم بشاربك. قلت له ما تقول لي شاربه شو ضال بي، وانا ما ادري. يعني هاي صار لي 3 ايام عندي لبخ وبياض بالديوانيه مالتنا. خاف يجينا خطار، خاف هاي، وتدري انت بعد. وهذا ميليتاو يقول انشلتي داعم لواحد ما ادري شلون، وهسه بالمستشفى، وميليتاو شارد لخواله بالعشاير، واحنا ما عندنا مدافعيه. قلت له يابا انا ما اقدر، عندي شغل، خلي شو اسمه هذا حافظ العيبي ما ادري شو اسمه، هو حافظ حليم فايخو. قال يابا اذا خلي فايخو يعني اللي ما اللعبة احنا ما يحتاج اللعبة. والله ما ادري، وانحصرت هسه انا وخليت نص شغل. وانا تفاجات من قالوا هالاند قوي وما ادري شنو، قالوا يهدف بالدوري الانجليزي 70 و80. انا خفت، حتى البارحة ما نايم. النوبة انشلتي قال دير بالك منه ترى. قلت له شو القصة، تحكي صدق؟ قال وداعتك. قلت له عمي ذا يشده بالعارضه، يحكي صدق هذه. فاخويا شو اول ما نزلنا الملعب انا وياه طلع الفرق حلو. انا قلت هذا وين وين الاهداف اخويا، وصاير ورا انا وما خليته يتنفس. وانا يعني شوية عمكم هملوتي، كل ما يطيح انا اطيح فوقه. والولد هو حباب ما عنده شيء، وخذ رقمه بالواتساب وكل شيء ماكو. يعني لاعب خوش لاعب، وبعد شوي نشر على ال story. وان شاء الله اللعبة الجاية نفوز. اي يعني احنا اللعبة الجاية لازم نفوز ملعبهم. وانا خوفاني جوارديولا شو اسمه ينشر منشورات يقول احنا لكم بالاياب وما ادري شنو، مثل راح تنزلون دبابات. هو انتم مش عندكم فودن راس جنة صتمه، وعلمني بيه هذا شو اسمه هو والفاريز ويا مشي وكل شيء سهل. بس احنا هسه خلينا نحل مشكلة كامافينجا ومندي. لقيت مندي حاصل كامافينجا وخانقه ويدق عليه، ما ادري على اليمن.